L'exposition. سعينا في تنظيم هذا المعرض المتواضع، يعني كما خصك عندنا اليوم الوطني، اليوم العربي للسياحة 23 جوان، واليوم العالمي للسياحة 27 جوان. في 2014 فقط رئيس الجمهورية اقر يعني يوم وطني للسياحة، ارتأينا يعني باش نجمعوهم مع بعض. بالاضافة الى ذلك درنا يعني افتتاح.